نوضي عيب. علاه نوض عيب؟ انا متكيه في الفراش تاعي، عيب؟ قاعدة نيك مع راجلك، ها؟ قاعدة في السرير تاعك، قاعدة في دارك، حتى تقولي لي نوضي عيب. انا في الدار تاعي ونخلص في الكرا تاعي انا، ونخلص في الماء تاعي، ونخلص l'électricité تاعي، وانا ندير واش نحب في داري. علاه نوضي عيب؟ ما نوضش. صرفي في ترمتك يا خيره. ربي يهديك. امشي نيكي يمك. سلام نادي. مشي نيكي يمك ويمشي، مشي راح يطعطي، امشي مشي راح يطعطي. وين كان ينيكوك في الزيتون تميت كيضربوا لك فيه ب200,000 يا عطايا يا قحبه، يا اللي هزيتي الخبز في فمك اكثر من اللي هزيتي الزب اكثر من هزيتي خبز في فمك يا قحبه يا عطايا. جاي تمشرك عليا انايا. مشي نيكي امك، مشي ويجزيك بلا تمنيك معايا. بكا خلينا من صوفيا. والله جبتي لي الضحك يعطيك الربح عماد، والله تضحك. قحيب تاع زبي هكا قاعدين يعطيو نهار كامل، يحكوا في ال Messenger مع اي واحد يجي هكا يبعثوا له السوا تاعهم. C'est pour ça قدادر هكا ils ont pris confiance في رواحهم، نهار كامل يبعثوا في الزبوبه تاعهم للنساء في ال Messenger. يجيو زبي انا parce que نفرمي عليهم، ما عندهمش حرية المراة وما عندهمش حرية التعبير. يجيو يكسروا لي في زبي انا، يقولوا لي تلبسي في الحجاب. مانيش حابة نلبس حجاب الزبي، تسالوني. شواربي وش بهم؟ سوكسي شوارب خدمتهم 400 euros botox. وانا مش شبعة جديدة ولا nouveau débarquée، 20 عام وانا ندير في البوتوكس، فهمتي؟ قودي قودي يا خيرة قودي. يسار سلام. اللي ما عجبوش ال live ما يدخلش، ام يدخلوا باش يهضروا يهضروا مع وحده ما عبالهمش بهم، ما عبالاش بهم خلا. قلت بالبارد، قتلتيهم بالبارد او مليح، حيت لما يصرف كما هما في اسمي مسمومين مسمومين. الدنيا مش دايما قصيرة. استرني كمك، روح استر ترمتك يا عطاي، parce que نتا وليد كون نشوفو الترمه تاعك نلقاوها قدك. اني نشوفو فيهم يا زب يا عطايين قاعدين يشطحوا في التيك توك هنايا، قاعدين يضربوا في الترمه يا عطاي، يشطحوا قدام التيك توك بالترمه تاعهم الزبي، يحسبوا في رواحهم رجاله. يا وليد يا عطاي كون نشوفو الترمه تاعك نلقاوها متقوبه قدك، وجاي انت تحب تصرف فيا يا عطاي. روح نحي هذوك تاع التيك توك، هذوك الجزيريه يا عطاي، الباكينو الجزيريه، هذوك العطاي، هذوك العطايين، هذوك اللي بهدلوا بينا نهار كامل كيما الشاب ماميد والشاب زبي والشاب منعشي، هو كل قاعدين يتمنيكوا بينا انا والذوبات والترمه تاعهم كيفاه خدمينا وزبي وبوتوكس مدايرين في. روحوا لكم ماتكم، روحوا هضروا مع الخلق هذاك، على تجيو تهضروا مع زبي انا قملوط هذوك. انا au moins، انا au moins حتى كون نروح نعطي ولا نروح نزني، انا نقولوا مراة، بصح راجل زبي يروح يعطي ترمتو زبي. وش بيكم قملوط هذاك؟ هضروا معاهم، ما تهضروا معانا. دليلة oui oui شعري طوال oui. عندي عام ما قصيتوش وكان court، عام الاول كان court، قصيت واحد la coupe. سام merci beaucoup حبي، merci beaucoup عمري، ميرسي، الله يخلف عليك ان شاء الله، زوز ملايين ان شاء الله. اش 31 سلام، ميرسي سام، ربي يخلف عليك عمري، يبارك فيك. دليلة الباكينو merci merci. بركة يديو الزب كتر من سام. ميرسي عمري. اي بركة ما نحاوها النساء، علاه نساكش ما بقى تعاطي معاه، نساكش ما لقات زب درك معاه، ما كانش. كاع مساكن هذوك البنات اللي يقحبوا هذوك مساكن يخدموا على رواحهم، نحاولهم داولهم بلاصة عادوا يعطيو. صوفيا t'as raison والله. سام ميرسي عمري، merci mon cœur، merci je t'aime اش خونتيا. la vérité تقال، انا كي نقولوا la vérité ما يحبوش القعور تاعهم كلك. تروحوا تغسلوا les caleçons تاعهم تلقاو فيهم الخرا، خرا يسيح، عاد ال ressort ما يحكمش، تفرقع ال ressort. يجيو يهضروا معايا انا، يقول لك انا ومكة وروحي ديري المحرمة. يزبي انت وشو، انا مكة مش مداير المحرمة c'est tout. روح شوف الثقبه تاعك انت اللي ولاد قدك، تحس في روحك راجل. كابيل وش بك مهبوله؟ لا مانيش مهبوله، انا مانيش مهبوله، tout va très bien. وش هو انا قلت لكم روحوا نحيو النقوشه اللي بخصوا بينا، هادوما الذكورة، هادوما اللي في التيك توك اللي قاعدين يشطحوا بالترامي تاعهم الزبي، مبخصوا بينا حنا جزيريه، ام كاينين رجال جزيريه. نحيو العطايين هادوما اللي قاعدين النقوشه اللي قاعدين يشطحوا بترميم هنايا تاع التيك توك. اش ديك la vérité قاعدة نقول فيها، est-ce que قاعدة نقول انا في حاجة مش مليحة؟ حتى دليله ناس مارسي دخل الشابة، حتى مراة كي تجي دليله merci mon cœur، merci beaucoup، c'est très gentil، ربي يخلف عليك بزوز ملاير ان شاء الله. حتى مراة كي تجي هنايا يعني تشطح بترمتها ولا حاجة، يعني تجي عليها مراة كي تعطي السوه تاعها تجي عليها. بصح عطاي كرفة يحسب في روحه راجل هو ذكر، يجيو يدخلوا له فيه والترمه تاعو ولات هكا تبندرت هكا خلاه، وعراضت من الزب اللي يدخل فيه، والقعره تاعو تقبت بزاف. يجي هنايا ويبخص بينا هنايا، يمثل الراجل الجزائري قاعد يشطح هنا بترمتو عطاي. روحوا نحيوهم من الزبوب هذوك، ومن بعد روحوا راحنا اللي رحنا. ميليزا النساء درك يحبوا نقوشه، jamais المراة jamais تحب لك النقش، المراة تحب لك الراجل الخدام، فهمتي؟ الراجل الخدام المراة تحب، المراة ما تحبش النقش، ما تحبش هذاك الراجل نهار كامل جال فوق في شعرك وقاعد يعطي لهنا في التيك توك، ما تحبش. انا مراة ما نحبش الشيء هذاك، نقول لك صح، نحب شيء. انا نحب الراجل اللي ينوض على 5 الصباح ولا 6 الصباح وهو يخدم حتى 6 العشية، هذاكو الراجل بالنسبة لي هذا، وهذاكو انا الراجل اللي نحترمه. انا ما نحترمش انا النقش انا اللي قاعد يشطح انا في تيك توك هنايا. احلى طاطا في الدنيا يوسف، merci beaucoup. راني نشوف والله ما تحبوا الرجال، لا نحبوا الرجال. شكون قال لك ما نحبوش الرجال؟ نحبوا الرجال. 5:05 عليك يوسف، كلامك زين، merci beaucoup خويا. ربك انا شعري sec مشات لي فيا حتى واحدة. الاحترام باكو، je suis d'accord avec toi، الاحترام مليح، بصح كي يجيو يسبوني انا تنك نسبهم، انا تنك شوية انا تخيمه، انا تنك انا راني مريضه بالاعصاب نيكه في راسي 80%. انايا ما يجيوش يسبوني باش ما نسبهمش tout simplement. واش نتيا هذا وباغيه الراجل يخدم عليك؟ علاه ما يخدمش عليا انا الراجل؟ ايه علاه مديني انا الراجل، مديني باش ينيكني la vérité. نهار كامل قاعدة نتزين له، وهاني متخدمة ضفار، وهاني البوتوكس، وراني جابده شعري، وراني نلبس له، وراني نطيب له، وراني ندير له في ال ménage وزبي. علاه ما يخدمش عليا وينيكني في الليل من اللورا ومن القدام ونمصلو وزبي؟ علاه ما يخدمش عليا؟ علاه مش حيخدم عليا؟ علاه انا اللي حنخدم عليه peut-être بلاكش، يعني بلاكش. شوف واحد النهار انا خرجت كنت نلعب les matchs et tout، دوك ما بقيتش نلعب ال match، ça me dit rien du tout pour l'instant. خرج واحد قدور هكا، bon، قلت له نلعبو ماتش، قال لي oui، قال لي بصح كي نربح شح تعطيني؟ قلت له شح نعطيك؟ قال لي non، تعطيني حاجه. قلت له انا قلت له كي نربح déjà، انا ما قلتلكش اعطيني حاجه. قال لي non mais quand même، انت ساكنة في فرنسا، تعطيني. قلت له نعطيك زبي، مشي نيك امك. حبط هبط هبط، ما نتلعبوش الماتش. كيف نعطي لك انا؟ قلت له اتربى تربى، شكون يعلمك وقال لك باللي المراة هي اللي تعطي لك؟ شكون هو اللي رباك التربية الخامجه هذيا؟ انا من نهار عرفت صلاحي، انا من الجيل الذهبي، انا نعرف الراجل هو اللي يمد المراه، مش المراة اللي تمد الراجل، او غير ما يحشيو الكمش، ما يحشيو الكمش. الراجل هو اللي يخدم على المراه، المراة البلاصة تاعها في الدار، تحب تروح تخدم تخدم، بصح البلاصة تاعها في الدار، ترتح في الدار تاعها، تعدل روحها لراجلها، فهمتوا؟ هاي عند الحفاف، هاي يدير في البوتوكس، هاي المكياج، هاي يدير في اللاصيق، هاي طيب لوليداتها، هاي يدير في ال ménage تاعها، هاي تلبس، هاي تعدل روحها. هذه هي البلاصة تاع المراة، واللي تحب تخدم هذيك ساعتك خدمة تاعها اخرى تانك. بصح باش تروح تخدم عليك المراة يا عطاي وانت تقعد في الدار وتصرف عليك، علاه؟ البنات نقول لكم الزبوبه ميسواو 20 اورو تاع بلاستيك، بلا ما يلعبوا بيكم. اذا كان جاية غير في الزبه ويسوى تاع بلاستيك 20 اورو. انا عندي واحد، انا نقول لكم صح بلا ما نكذب عليك، واش عندي براجنا يعني كي يكونوا ما كانش هذا مش ندير بها. بوطانه واسمها مكة ميليسا تيريزا، والله كاينه. dis-moi لصري سعيد، oui خويا ما تطيحيش. ما نطيحش انا، je dis la vérité يا بلال، بصح ماشي كيما ملموس، وشي كيما ملموس، ما فهمتش. Plastique c'est pas pareil qu'un vrai، mort de rire. بيبي شات، اقسم بالله العلي العظيم ياو تاع البلاستيك خير من ال vrai، انا مجرباتو. انا شوف مع تجبدو mais t'as pas besoin تلحس ولا تمص ولا حاجة باش توقف ولا ماشي واقف، d'origine واقف، وتدورو هكا، juste تدورو هكا برك في واحد les piles، و les piles هذوك يولي vibrer هذاك الزب الداخل هذاك، يجيبها لك tout de suite وتعود ترغي comme tu peux pas imaginer، خير من ال vrai زب. انا pour moi زب تاع بلاستيك خير من vrai زب، نقول لكم صح يعني، parce que الاخر ضالي تمصي فيه وضالي تلحسي فيه وباش يوقف وزب، ولا كان واحد يشوف في ال cachet تاع ليريكا، ال cachet الحمر و les drogues ومناشي هو باش توقفيهولو ويحب لك يا زبي. يا اما تاع بلاستيك هذاك واقف من نهار واقف، عندك 5 دقايق وانت جايبه روحك ومتهنيه tranquille، تروحي تعدي الدوش تدوشي وخلاص. Bah oui، je suis d'accord avec toi. السواتين كاينين يتباعو 20 اورو، كاينين تاع ال ventouse هذوكا، كاينين aspirateur، كاينين des poupées، كاينين كلش. بصح نكثر les piles، piles كاينين انتما ماشي ال pile، pile 3 اورو، 3 اورو تحكم لك. نبغيك عمري صوفيا، merci beaucoup حبيبه. مصطفى bonjour tata، bonjour. شحال عندك مادي؟ شحال عندي؟ عندي واحد c'est tout، j'en ai pas besoin de. كي تكسر ال magasin حدايا، ال magasin قدامي، نحكم البوس ولا نحكم طاكسي ونروح نجيب واحد، c'est tout. ولا تكوموندي sur internet، commander sur internet toujours يجيك للدار. طاطا يوسف كل بنات كيفاش؟ واش je suis d'accord avec toi، parce que وحده تحب الطحين. تحب طحين، تحب تخدم على الراجل. مسكينه مازالت ما تعرفش، مازالت مسكينه وحده تمن بالحب وروميو جوليات وعندها normal كي تخدم على الراجل. Mais وحده تكون فايقه كيما انا وما تحشيت لها من اللورا ومن القدام وما تمنش بالحب تاع زبي parce que ça existe pas. هذيك ما تقدرش تحشيها لها، هذيك تقولك تخدم تخدم وتحط لي la paye في يدي. Oui، ما تخدمش ما تحطليش la paye في يدي، انا ما نتزوجش بيك. انا واش ندير بيك؟ انا واش ندير بيك؟ انا la vérité تتقالى. انا je vois les choses comme ça. Après كل مرة تشوف les choses comme elle veut براسها. شكون باش يسقسيك؟ شبك يا عهد الله، الخطابة كل يوم قاعدين يخطبوا فيا. انتي صريحة فوق الحد، ربي يعطيك على حساب قلبك. ميرسي صوفيا، merci. Y a pas mieux que الصراحة، صراحة حبيبتي صوفيا، y a pas mieux que الصراحة. لا انا je vais tourner autour du pot هكا، والله صراحة راحة. Tout le monde respecte. Bilal, je t'aime mon frère. T'as tout mon respect. يا البنات يا الدراري، يا البنات يا الدراري، مش مليح واحد يتدخل في حياة واحد، والله واحد يتدخل في حياة واحد وما يعرفش الانسان هذاك واش عاش في حياته، وما يعرفش واش قاعد عايش في حياته en ce moment، واش عايش في حياته avant، وكيفاه تناك في الراس تاعو، دخل في الراس تاعو تناك 80%، ويجي واحد يحب ي applique الحوايج تاعو عليه. خصني انا نعيش كيما قدور وخيره، وكون نعود عندي حرية التعبير وحريه المراة، وما نحبش نعيش كيما هما، يجيو يطاكيوني يقولي لي pourquoi tu penses comme ça. ياو je pense comme ça parce que انا المخ تاعي هو يخمم كيما هاك. انا المخ تاعكم نتوما خمموا به كيما تحبوا، بصح المخ تاعي انا تانك نخمم به كيما نحبوا. كل واحد يعيش كيما يحب، كل واحد يعيش كيما رشقتلو في الراس تاعو، فهمتوا؟ واحد يحب يتزوج، واحد يحب يتطلق، واحد يحب يعطي، واحد يحب يروح يزني، واحد يحب يروح يخدم، واحد يحب يتزوج، واحد يحب يتطلق. احنا احرار. وسام أساغ نفس تخمامك، احنا احرار في حياتنا. انا ما يجينيش قدور انا يقول لي روحي اسطري راسك، روحي ديري المحرمة. انت الحفيد تاع الارهاب، انت تجي تقول لي كيما هكا حفيد الارهاب؟ Parce que الجزائر بكري في الجيل تاعي انا الذهبي كنا نضربو في الشورت وال mini-jupe، ما عندنا حتى واحد مداير المحرمة، احنا ما عندناش المحرمة حنايا، فهمتوا؟ من نهار جا الارهاب هذاك في les années 90 هناك الدنيا قالكم تلبسوا المحرمة بلا ربي تاعكم، فهمتوا؟ من تما كنت تلبسوا المحرمة هذيك فوق راسكم، كلش فولار هذيك. Donc انايا pourquoi جيت تجي نتايا تستفزني وتقول لي البسي الفولاره بالسيف عليك نتيا؟ انا عايشه مع القور، انا عطاي تاع قدور. نقول لك واحد الحاجة، انا مش عايشه في البلاد تاعك، مانيش عايشه مع ناس والمحيط اللي عايش فيه نتايا تاع انا ماشية لابسه ديكولتي ومعريه راسي وكاينين واحد 40 هكا مكبوتين حابين ينيكوني. انا مش عايشه كيما كاك، انا نعدي ب mini-jupe وال short وكلشي هنا والديكولتي، واحد ما يحوس عليا انايا، مانيش مكبوتين. كاع الرجالة كل ينيكو، كاع النساء كل ينيكو، حنا مانيش مكبوتين حنايا. شوفا donc المحيط تاعك اللي عايش فيه والمحيط تاعي انا اللي عايشه فيه مش كيف كيف. بلال خوتي هادي وين راهم والديها ما يهضروش معاها. روح نيك امك انت والديا، هاي راح تعطي انت والديا. انا لقيتهم انا كي كنت في وقت الشده، هاي راح تعطينك بابك الكلب. علاه انت يحكموا فيك والديك؟ انت كل يوم تسب في امك يا عطاي، تقعد ما تخدمش تستنى امك حتى نجي يا عطاي كانوا ينيكوا فيها ولا اختك، وتطلبها 20,000 باش تروح تشري cachet وتشري طرف تاع زطلة يا عطاي، وتروح تشرب قهوة. تمني كبير. انا جيت تهضر على والدي، انا ماتوا ربي يرحمهم. انا في السن تاعي انا دوك تجي تقول لي وين والدي يحكموا فيها، n'importe quoi. مكا من بعد عمي يطلع في روحك صوفيا. D'accord ماشي غير تلا. ولدي انا كي كنت في النيك الكبير، انا كي كنت ما عنديش ناكل، انا كنت نرقد برا انا وناكل من الزباله، ما لقيت حتى واحد فيهم. درك نتايا جيت تهضر لي على والديا، يا روح تعطي انت القحبه هي امك، حنيك امك نتايا جيت تقولي القحبه. انا كون جيت قحبه تلقاني هنايا انا. قدور نقول لك واحد الحاجه، روح اقرا المعنى تاع القحبه c'est quoi. القحبه c'est حاجة classe ولا كيما نهضروا، اقرا في القاموس باش تعرف المعنى تاع القحبه c'est quoi. القحبه هي حاجة classe فن، فهمت؟ القحبه ما تقدرش تخرج معاك نتيا parce que القحبه انت يحبك باش تخرج مع القحبه. القحبه تلبس la marque وتلبس اللوكس وتغسل سوتها بالعطر، donc ما تروحش تخرج مع عطاي كيما نتايا اللي ما عندوش حتى des euros في الجيب تاعو. القحبه خصها دراهم كبار، يا t'as compris ou pas؟ Dunia, bonjour mon cœur, comment tu vas? Ça fait longtemps. القحبة الرجال كي تراحدوا عليها واش يموتوا على القحاب. كون ما جاش الرجال يموتوا على القحاب، كيفاه نتايا دوك كيفاه في الظن تاعك واحدة قحبة؟ يعني قحبة حنا عارفة واش دير، يعني كل يوم يعني متلايحين فيه واحد الزبوبه كيكا، واحد 50 ولا 60 زب كيكا على حسب les clients تاعها، ويجي قدور يجي يعطيها 3 ملايين ولا قداه باش يروح ينيك القحبه اللي تلاحو الزبوبه في السوا تاعها. دنيا ميرسي، تلاحو الزبوبه في السوا تاعها باش يشم l'odeur تاع الزب تاع خوه اللي كان متلايح تميتك. Et voilà la vérité تقال. انا quand je dis la vérité الناس يقولك ما كطيح، ما نطيحش la vérité تتقال. دنيا ميرسي عمري، الله يخلف عليك. هات من زمان ما شتكش ولا غير ساعة ساعة نجي، ما نجيش طول هنايا، انا نخدم ailleurs. دليله ميرسي عمري، الله يخلف عليك. ناس ما الصيد الشابة ميرسي. قداد روحوا نيكو عليا بعيد، وخيرات روحوا نيكو عليا بعيد، parce que انا ما عنديش ال gamberge تاعكم، ومانيش منيكه كيما نتوما، ومانيش مخروطه في الراس تاعي كيما نتوما، وما يجيش يلعب بيا قدور، فهمتي؟ يقول لي روحي ديري المحرمة ولا روحي صري روحك ولا قدور. كي يجي يهضر معايا خاصو يكون زوجي اللي يتصرف فيا، فهمتي؟ هذاك هو اللي يتصرف فيا. اما العطاين الاخرين ما عمباليش بهم، كل واحد يروح يتصرف في مرته، parce que النساء كي يكونوا في la merde، parce que شوفوا نهضر la vérité، تلقاو وحده برا مسكينه هجاله باليتامى تاعها ما تعاونوهاش، بصح تروحوا ل boîte de nuit كي تشوفوا الشيطانه والشابة دليله وورده وما نعرفش هو، تبرحوا عليهم يا عطايين بالشكاير تاع الدراهم، تبرحوا عليهم. بصح باش تروحوا تدوروا على الهجاج اللي عندهم الولاد، ما تدوروش عليهم هذوك باش تعطيوهم، لا ها، ولا تروحوا على دار المسنين ولا دار اليتامى مساكن باش تعطيو لهم الدراهم. ما تعطيوهمش، تروحوا تعطيوهم في les cabarets وفي les bars عند القحاب يا عطايين، باش نعتوا رواحكم باللي راكم رجاله. par contre الدين تاعنا مش كيما هك. الدين تاعنا قالك الزكاة، دير الزكاة في الناس اللي تسحق. ليه وردة مسحقاتك انت باش تبرح عليها؟ رايح وين كاين الخمر وكاين قحاب وكاين زبي، ها، وباش تروح تتفاسون. الشيء اللي قاعدة نقول لك فيه كل عام بالكم به وتحسبوا روحكم ما عم بالكمش. ميرسي. اروح نيك لكم وكنت نبلوكيك. اروح عطية. Quand t'es dans la merde, personne t'aide, t'as raison. ماشي الدنيا والله كيما نهضر معاكم، بصح يروحوا للقحاب يبرحوا عليه في les cabarets، بصح دار الايتام ولا المسنين هذوكا ما يروحوا لهمش، ما عبالهمش بهم. ارواح عطاين تانيك نبلوكيك définitif. تانيك امك انت باين عليك jamais شتي سوا في حياتك، يا بلوكينيك بابك الكلب تبنيش. انت شكون يبرح عليك؟ انا مش مغني، انا مش مغني، انا حتى يبرح عليا ناس. لا لا، la vérité تتقال، la vérité تتقال. شوفوا شوفوا قدادر foyer الواس حياتي. Bonjour ma chérie, comment tu vas؟ والله خلي tranquille. Foyer تاع نساء، تاع نساء ما قدرتوش ديروا foyer في بلادكم. بناتكم يا كلاب يا القدادر، بناتكم كيما يلقاوش فين يروحوا يرقدوا برا. هار merci beaucoup merci. يباتوا يضربونا في الزب الحيوانات كيما نتوما، حتى يجيبوا الكبابل والسبيطارات تعمرت حتى لهنا، ها باش تخرجوا رجال vraiment. الدراهم هذوك ديروا في الكباريات هذوكا، تروحوا ديروا des foyers pour les femmes باش ما يبقاوش برا، باش ما تروحوش نتوما ماذا بيكم les femmes يبقاو برا، باش نهار كامل نتوما تنيكو فيهم، ماذا بيكم باش تعفسوها. حياة laissez tranquille, vous ne connaissez pas la vie des gens. حياة tu sais ما يقدروش يفهموك حبيبتي، ما يفهموكش. يكون عندكم حتى شوية ضره تاع انسانيه برك، تروحوا ديروا un foyer واحد ويبداو الناس اخرين يديروا des foyers pour نساء، parce que حنا برك حنا اللي نكونوا في la merde. Imaginez غدوه بنتك تموت وتخلي بنتك ويطيشها راجلها وما نعرفش هو، ومن بعد الاخرين يروحوا يعديو عليها كيما عديتي على نساء الاخرين. ما تخموش يا ديانا. والله ça va عمري وانتي حبيت وحشك moi aussi حبيبتي. Il y a que la vérité qui blesse, ma chérie. Laisse-les parler. Luna, t'as tout compris, حبيبتي, merci. C'est un problème en Algérie. Doit une femme divorcée ou veuve. Soussou, oui. ساكن عندهم problème هذا. كمال قال لي القلاوي. القلاوي نجيب لك اغماس، نعطيك القلاوي تاع اغماس بلي عنده القلاوي، القطيع عنده القلاوي. ايمن ورينا الترمه، c'est pas intéressant كي نهضروا على ال foyer تاع المراة c'est mieux. قول ايمن نوريلك الترمه انا علاش تيني قحبه انا ندير في البورنو لهنايا، مانيش قحبه انا نديرش في البورنو لا نوريك ترمتي انا خارجه نهضر مع les amis تاعي. كلام معقول مجدي، la vérité والله la vérité. اغماس راجلي عليه، اغماس راجلي عليه والله. ستيفاني. T'es vraiment un exemple. Ils sont juste la haine, ils ont juste un peu, je sais. Kamel, bonjour. رامي ربي يحفظك بنت بلادي، merci beaucoup. كنت في الدوش حبيبتي. بصحتك حبي، بصحتك. بصح عندك واحد الشوارب، الشوارب هذا مش تاعك انت، تاع راجلي الشوارب هذوك، ما فهمت. Citron, bonjour ma chérie, comment tu vas؟ Fré, bonjour. Bon البنات والدراري، نطفي شوية عيني وجعوني هكا، ونشرب قهوة كيف كاع، نرتاح شوية. Je vais faire la vaisselle البنات، قلت لهم ما درتش la vaisselle. نادية ils sont jaloux je me oui je sais je sais. انا شواربك يكفوني، mais شواربي قلت لك عندهم راجلهم شواربي، فهمتي؟ عندي راجل انا. دليلة merci merci عمري، الله يخلف عليك ان شاء الله. Il me voit pas. Mélissa, on te voit ma chérie. Reviens tout à l'heure ma chérie. Ouais. SA حبيبة تاعي والدخلة الشابة. انا من بعد شوية شوف البنات la vaisselle قاعدين يستنوا فيا، الدنيا معمرة. كيف كاع ونشرب قهوة ندير la vaisselle تاعي ومن بعد نولي لكم نحكيو شوية، نحطو la musique. OK merci merci à toi ميليسا، ميرسي البنات والدراري. فري انا راجلها خاوتي، راجلي ما عندوش تيك توك خلاص، فهمتي؟ راجلي ما عندوش تيك توك خلاص، ويخدم الصباح حتى الليل، يروح il est fatigué va dormir. وراجلي مانيش عايشه معاه، الواحد عايش في الدار تاعو وحده، تلاقاو ساعة ساعة c'est tout. Ouais, je vais revenir. Tu crois يجي هنا في التيك توك هنايا قاعد يقصر مع النساء ونخليها هنايا. سلمي لي على السبعة اللي مخليك ديري التيك توك. تيك توك ما فيه والو، مانيش قاعدة نعري في الترمه تاعي هنايا، والله نعري في البزاز هنايا تاعي، وحطتهم الرجالة قاعدين يبنيطوا عليهم، فهمتي ولا لا؟ وانا déjà مانيش متزوجة، يعني عايشه مع راجلي، انا متفارقه مع راجلي، كل واحد عايش في الدار تاعو، وساعة ساعة نتلاقاو بعضنا هاك. بلا تحب تفهم، ساعة ساعة نتلاقاو بعضنا باش نيكو مع بعضنا، sinon ماناش عايشين مع بعضنا، فهمتي؟ وعندنا ولادك، فهمتي؟ فهمتي؟ وسلم لي على القحبه تاع مرتك اللي تخليك هنايا قاعد في التيك توك. سلم لي على القحبه تاع مرتك اللي تخليك هنا قاعد في التيك توك. شحال تخدمي ال pass؟ ما عندناش حنا ال pass هنا في فرنسا، ما كانش ال pass هنايا، كاين في البلاد ال pass عندك نتميتك، فهمتي؟ عندك في ال pass. ماكش متزوج روح نيك امك، علاه تقول لي قبيل تقول لي طلعيني معاك نحكي معاك؟ واش راح نحكي مع طيز امك كرفة كيما انت نحكي معاك؟ واش راح نحكي معاك نيك امك؟ انت تشوف امراة هنا في التيك توك تشوفها كي خارجه تحكي مع الناس تشوف فيها قحبه، ماشي نيك امك. واش نهضر معاك؟ علاه نطلعك انا؟ واش نهضر معاك؟ واش نهضر معاك؟ نهضر معاك نيك امك، واش نهضر معاك؟ انت زبي قلت لي مش متزوج، donc السوا في حياتك jamais شتيها encore. تقول لي انا سلمي لي على الصيد اللي مخليك انا في التيك توك. روح سلم لي على العطايين هذوكا المتقوبين هذوكا اللي قاعدين سونسيس، هذوكا اللي قاعدين يشطحوا لهنايا في التيك توك هنا، اللي بخصوا بينا حنا الجزائرية الكرف هذوكا السونسيس. روح سلم لي عليهم يا عطاي. هضروا على العطايين هذوك، ما تهضروش على النساء. هيا تالوغ البنات الدراري، تشاو تشاو.